خبر غريب انتشر على السوشيال ميديا بيقول هبوط طيارة على الطريق الدائري، بس شركة مصر للطيران قالت ان كل اللي اتنشر على السوشيال ميديا عن هبوط طيارة تابعة ليها اضطراريا على الطريق الدائري كلام غير صحيح تماما. الشركة وضحت في بيان رسمي ان الفيديو المتداول مفبرك ومتركب باستخدام تقنيات الذكاء الاصطناعي ومفيش اي علاقة بالواقع من قريب ولا من بعيد. الفيديو كان انتشر بسرعة كبيرة وخوف ناس كتير، خاصة انه باين في طيارة كأنها بتنزل وسط العربيات، وده خلق حالة قلق وذعر من كارثة وهمية ملهاش أي أساس. مصر للطيران شددت إن أسطولها آمن وكل رحلاتها بتتم وفقا لأعلى معايير السلامة الدولية. الشركة طلبت وسائل الإعلام ورواد مواقع التواصل بضرورة تحري الدقة وعدم الانسياق وراء أي محتوى مجهول المصدر والاعتماد دايما على البيانات الرسمية. كمان أكدت إنها تتخذ إجراءات قانونية ضد اللي فبركوا ونشروا الفيديو علشان تضليل الناس والإساءة لسمعة شركة وطنية.